السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنستعرض معكم كيفية دمج محرك جوجل مع الإيلوكنس. ندخل إلى التطبيقات. هذه ننتظر حتى تفتح. لونجاج كتكون مجموعة من اللغات مقوشة. حنا كنديكوشها كنخليو غير العربية وفرنسية. أنا ديجا ديكوشيتها باش نربح الوقت. أول حاجة غنكوشي واحد كازا، كوشي هي الأولى. عادي يمكن لينا ندخلو الخيارات الأخرى. هذه ميكسد مود اكسبيريمونتال. أنا كوشيتها. هنا ديال الفرنسي، هنا نديرو العربية. أغا ندخل البواس. أغا نشوف الصوت اللي غادي يقع معاها. نديرو هنا سانتيز فوكال أو نخليو سمارت فويس. تيست. Voici un échantillon. Voici un échantillon. Voici un échantillon de synthèse vocale en français. هذا نكونو دمجنا بين سمارت فويس والإيلوكنس. في البداية قلت لكم محرك جوجل. عفوا أنا نسيت لي أن كنت ندمج الإيلوكنس مع الصوت الذكي. كيف قلت لكم محرك جوجل. لنذهب ونشغل الأوتو تي تي اس. أوتو تي تي اس ندخل ونشغلها. ءيلوكنس اشتغل معنا جيدا. نذهب
نرى العربية اللي هي بالصوت الزفي. ندخل الواتساب. برامج وتطبيقات سكر. برامج وتطبيقات. اشتغلت معنا جيدا. أرجو هذا الشرح أن يكون مفيدا للجميع، وأعتذر إن كانت هناك أخطاء داخل هذا الفيديو. نرجو الاشتراك في القناة ودعمنا بالضغط على زر الجرس وزر الإعجاب لنستمر في نشر الجديد إن شاء الله. مع السلامة.